خلص. اتذكر القيمر من كانوا يجيبوا لنا هيك نوقع عليه بالاصابع. نبحوش بيه ودا ناكل. اي والله من يسوي مثل اللي هسه. مساء الخير، كالعادة اشتهينا قيمر، قاعد احضر للقيمر. فورت الحليب، راح اسوي عليه واكله وعوفه نص ساعة على نار هادئة وبعدين اشيله. هاي سويت الرغوة كافي وما بيها الكفاية، خلاص شفنا هذا شكله. هذا طفيته، راح اخلي عليه هذا السبت، اشيله احطه بمكان واغطيه 12 ساعة، عوفه منا الباكر، باكر ادخله الثلاجة. صباح الخير، اشيل القيمر، بسم الله. ورا 12 ساعة عفته برا برد، ادخل يوم كامل همين الثلاجة. بشوف شلون ضخنان، هذا بس برا، دخل الثلاجة همين مالت الجوانب.